السلام عليكم. سلو أولا الزميطة أولا السفوف من أروع ما يكون. وصفة درتها بالقمح بالشعير وبزيت الزيتون وبالعسل، كتجي رائعة. المكونات اللي درت فيها 2 كيلو ديال الزنجلان، 2 كيلو ديال اللوز، والطحين درت كيلو ديال الطحين ديال القمح بالنخالة رقيقة ومطحون مزيان ومغربل مشطط، نص كيلو ديال الشعير مع نص كيلو ديال الفرص باش ما تجيناش زميطه حرشه بزاف، 200 غرام ديال الإلان، ودرت 4 المعالق ديال النافع و4 المعالق ديال حبه حلاوه. رقم 1 هو النافع ورقم 2 هو حبه حلاوه. القرفه البلديه ضروري ما تهرسوها باش الا كانت فيها شي حاجه لداخل كتبان. المسكه الحره اللي ضروري منها، وغادي نحتاجو واحد 2 حبات ديال الكوزه مع شويه د الملحه. اول حاجه غادي نغسلو الزنجلان، ضروري الزنجلان خصو يتغسل، نشفوه. هو كيتغسل وكيتنشف في نهارو، كيتحمر دغيا دغيا كينشف. اما حمروه في الفران، هو التحمر ديالو ما تحمروش بزاف باش ما يجيكمش مر، غيبقى كيطرطق بحال هكا وكيطلق واحد شويه د البخار. صافي ذوقوه، الا لقيتوه مقرمل صافي طفيو عليه باش ما يطلقلكمش المروريه. بالنسبه للطحين، اما تحمروه في الكوكوط اولا شي مقله تكون ثقيله على نار تكون مهيله بزاف، اولا ديروه في الفران. انا حمرت كلشي بدقه، درت الكوكوط المقله ثقيله، الفرص مع اللوز والزنجلان دخلتهم للفران في دقه واحده باش ما كياخذوش الوقت نهائيا. اللي تحمر غادي ديروه في شي قصعه بحال هكا كبيره باش يبرد. الطحين من الاحسن تزيدوا واحد 125 غرام في كل نوع درتوه، حيت منين كيتحمر كينقص منه واحد شويه. من بعد ما تحمروه ديروه في واحد المعلقه ولا في شي طبيص هكا ابيض، شويه ديال الزيت، وشوفوا اللون اللي نتوما باغيين فيه سلو ديالكم. من بعد كما قلت لكم انا درت حتى اللوز درته في الفران، مسحوه بشي شطيطه هكا تكون فازقه، ودخلوه على العافيه تكون مهيله. مره مره بقاو تهزوها هكا شي حبيبات قرطوهم، الا لقيتو هذا اللون هذا صافي راه تحمر. كذلك كاوكاو حتى هو غادي نحمره في الفران. بالنسبه للوز قسمته على 2، النص غادي نردو زبده ديال اللوز، والنص الاخر غادي نهرمشو صافي. اللوز ملي كتخليوه بقشور وكتحمروه في الفران عرفتو كيعطيكم واحد المذاق هائل في الزميطه. المهم خصو يرجع بحال هكا باش ما كناخذوش، باش الزميطه ما كتشربناش السوائل بزاف، سواء زيت ولا زبده. من الاحسن ردوه بحال هكا. واللي ما عندوش طحانه مجهده راه تلقاو الهري ولا العطاره ولا شي حاجه راه كيطحنوا بحال هذا الشيء، موجودين تبارك الله في المغرب. بالنسبه للزنجلان قسمته على 2، النص رديته بحال هكا طحنته ترجع سائل، والنص الاخر هزيت منه واحد زليفه غير هرمشتها، والباقي حطيته كيف ما هو في سلو. هانتوما تشوفوا كي كيولي حتى هو بحال هكا حتى كيطلق الزيت ديالو. وبنفس الطريقه غادي نطحن كاوكاو حتى هو، حتى غادي نردو زبده. صافي من بعد ما نطحنوا كل شيء غادي نرجع نهرمش هذاك اللوز، نص الكميه اللي بقات ديال اللوز غادي نردها غير بحال هكا. بالنسبه للنافع والزنجلان درت 4 ديال المعالق، حيت ملي كنطحنوهم كنوليو نغربلوهم كيبقى فيهم واحد الفتات كينقصوا شي شويه. انا ما سخنتهم حتى شي حاجه، طحنتهم هكاك صافي، حيت اصلا ملي كيطحنوا كيسخنوا، هذاك السخانه راه كافياهم. القرفه درت هذه القرفه البلديه، من الاحسن تهرسوها باش حتى هي الا كانت فيها شي حاجه من الداخل ولا هذا تبان. درت فيها هاد الكميه اللي كتشوفوا، طحنتها وهزيت منها 3 ديال المعالق. المسكه الحره هانتوما غتشوفوا هاد الكميه. بالنسبه للكيلو ديال اللوز وكيلو ديال الزنجلان مع 2 كيلو الطحين كنديروا 7 الحبات ديال 7 الحبات ديال المسكه الحره. انا عندي المقادير مدوبله، درت 14 الحبه تقريبا ولا 15 بحال هكا. المهم في قصعه غادي نديروا الطحين اللي يكون مغربل بطبيعه الحال، شويه ديال الملحه، غادي نديروا النافع وحبه حلاوه. المسكه الحره زدت عليها معلقه السكر وطحنتها. الا بغيتو دقوها في المهرز دقوها زيدوها حتى هي. هذا الا حمرته شويه وطحنته حتى هو وغربلته. الكوزه غادي ندير غير 2 ديال الحبات، غادي تحكوهم في الحكاكه رقيقه، اولا هرسوهم هكا بشويه ديال المهرز وديروهم في الطحانه يطحنوا. غادي نخلطوا هاد النواشف كامله، وغادي نزيدوا القرفه 3 ديال المعالق مطحونين مزيان ومغربلين، تطحنوها وعاد عبروا 3 ديال المعالق وخلطوا كل شيء مزيان. وغادي نديروا واحد الحفره في الوسط، وغادي نزيدوا المكونات الاخرى اللي سائله. هذا كاوكاو، هذا
اللوز مطحون، من بعد غادي نزيدو الزنجلان. وبالنسبه للتحليه انا زدت العسل، درت تقريبا 2 كيسان ديال العسل. هنايا درت غير كاس واحد جاتني مسوسه، وزدت كاس الثاني. الحلاوه كتبقى على حسابكم نتوما، تقدروا تخلطوا ما بين العسل والسكر، تقدروا ديروا غير سكر كلاصي بوحدو، اولا ديروا مثلا غير شي نص كاس ديال العسل، كتعطيها واحد التعليكه، واحد المذاق كيجي زوين بزاف. داكشي كيبقى اختيار لكم، الدرجه ديال الحلاوه نتوما اللي غادي تشوفوها، وباش غادي تحليو نتوما اللي غادي تختاروا. انا بالنسبه ليا كيعجبني العسل، واخا راني عارفه غادي تجي مكركبه وداكشي، ولكن كتجي زوينه صراحه. هنا غادي نعاود نطحنها واحد الطحنه خفيفه، تقدروا ديروها في العجانه الا بغيتو، غير انا وليت عاود طحنتها باش داك كتزيد تنسجم كتر وكتزيد تجي معلكه. هانتوما كما غتشوفوها كتجي بحال هكا. الا كنتو غادي ديروا سكر كلاصي من الاحسن ديروها غير في العجانه، غير الدور. انا عاود طحنتها حيت العسل كيكركبها، كيخليها مكركبه، عاود طحنتها باش تجي تعلك وكتولي بهذا القوام هذا. دابا غادي نزيدو داك الشيء اللي بقى لنا من الزنجلان، نص كيلو اخر. وغادي نزيد اللوز، نص كيلو ديال اللوز اللي مهرمش. انا ما كيعجبنيش داك اللوز حبات صحاح، اللي بغى يزيدهم حبات صحاحين يخليهم صحاحين. انا ما كيعجبنيش اللوز هكا حبات كاملين في سلو، داكشي علاش كنهرمشو. اللي كيعجبو هكا حبات كاملين يخليهم. وغادي نخلطوه مزيان، خصكم دلكوها مزيان باش تطلق فيها داك المكونات كامله. المهم انا نسيت ما صورت لكم نص داك الزلافه اللي قلت لكم ديال الزنجلان مهرمش، ها هي عاد زدتها دابا عاد. وصافي خلطوا كملوا في الدليك ديالها. هذه راه غير نص الكميه، حيت القصعه ما غاديش تهز لي داكشي كامل. بالنسبه للزيت اللي كنستعمل هي هذه، زيت الزيتون. كتكون خفيفه بزاف، ما فيهاش الريحه ديال الزيت، طبيعيه وما مخلطه ما حتى شي حاجه. راكم شفتوها فيها داك العلامه ديال زيت الزيتون طبيعيه، غير هي خفيفه وبارده بزاف كاع، ما فيهاش نهائيا النسمه ديال الزيت. واللي بغى يدير الزبده يديرها، اللي بغى يدير الزيت العاديه اللي كيقلي مثلا اللوز، داك الزيت القلي هي اللي كيخلط بها. انا ما نقدرش ندير هذاك الشيء نهائيا. درت غير هذا الزيت، عرفتو راه بحال الزيت العاديه، ما فيهاش الريحه ديال زيت الزيتون، بارده. كتكون حتى في المغرب راه كتباع تما زيت خفيفه. ايوا دابا غادي تدلكهم مزيان، الا شي دراع هنا غادي يبانوا. غادي تدلكوا حتى تجمع لكم بحال هكا وتطلق حتى هي الزيت. هذا هو القوام ديالها. عرفتوا والله ما تشبعوا منها، كتجي هائله في المذاق، ولا لا علاقه بزميتها العاديه. الى هنا كينتهي الفيديو ديال اليوم. ان شاء الله يا ربي تجربوا هذه الوصفه وتنال الاعجاب ديالكم. شكرا لكم على المتابعه، ومع السلامه.